صباح الخير، شلونكم شباب؟ رجعنا وياكم فيديو جديد. طبعا الساعة 9، قعدت من النوم وصعدت لهن. ها شنو ورا البطانية؟ بزونة شروحي، شبيك تطفر بغضب؟ شوف شوف شو مسويات، شوف الخبوز لاحظت كم بالخلطه من هذا. تعال تعال تعال، يلا اكلن اكلن، ما عندي غير هذا. يعجبكن يعجبكن، ما يعجبكن كيفكن. نشوف يا البايضة يا البايضة. ماكو. بالمناسبة سويت هذا، كملته. شلونه؟ شو هذا يتهزز، انا داقله بسمار. اوه البسمار فاليت. ناي بيضين هنا جوا بكيفن، وهاي مساحة الهن احسن من كان هذا كل ساعة وقعن، كل ساعة وقعن. كان هنا قاطع مسوين. هسه شني الم الخبز؟ شباب هاي الدجاجة بيعها، هاي الكاركة. ابيعها بفلوسها، نجيب لنا دجاجات حمر حلوات، لان هي شوكية وانا اريد الحمر مثل هاي. هنا نلقي، بلكت نلقي. لا ماكو بيضة، نقطع ونرجع وياكم. نصيحة تعال، يعني تعال، لازم لهن العصة. صار لي ساعة جبت لهن تمن، نصيحة لهن تعال ما يرضن يجن. تعال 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 تعال، ها تعال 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 تعال. هاي الحمرة لقيناها متلبسة هنا، أكلت الحنطة مال الكركات. شباب بعناها هاي لهنا، بعناها بالعافية على خذها، تهنى بيها إن شاء الله. بعناها مرتين كركت عندنا، حطينا جواها بيضات مرتين ما طلعت. أول مرة طلعت لنا بس 4، وإنه بالمرة الثانية ما طلعت، لعبت روحها من عندها. شنو طلع نكلن، أنا مستعجب على ذني. لا تضوجون وتقول الدجاجات نقصا، بعنا السوداء وبعنا الشوكية الكاركة والشوكية الثانية الكويتية. إن شاء الله أجيب، والله أجيب حمر نفس هاي الشمسية بحيل الله. هذا هنا ليش تاكلين من الجدر؟ هاي إذا باضت النمرية تنام على البيضة، بعد ما ترضى تقوم، تاخذ لها ساعة ساعتين يلا تقوم. هنا ونقطع شباب، وادري الحلقة قصيرة بس اعذرونا. باي باي.